لك هاي شنو؟ تعال بعد الفيديو ايش قد صعد؟ هاي ايش بيك حميده يا فيديو؟ لا هيج فيديو البارحة صورناه انا والولد نشاقه بيه. حميده عليك الله، اي شغله بيها مشكلة ابتعد عنها، ترى ما بينا حيل. لا عمو لا، شنو السالفة؟ غير بدينا صفحة جديدة. حميدو احنا مو بدينا صفحة جديدة استادي. حميدو ينشر على هذا المشهور يسقط بيه. حميده احنا شو اتفقنا؟ والله عمي طه فكرت بيها بالليل ما انبلعت وياي. انت بسيطة مهيطل. هاي فوقاها فوق ما خاف عليكم. شباب بس هدوء شوية، بس حاولوا تاخذون الموضوع مرة واحدة بجدية. ابني جبل وضعيته كلش تعبانة وحالته يوم بعد يوم دسوء، ولحد الان ما دا القى حل. عمي طه لا تشيل هم، فلوس العملية وموجودة، واكو موال براسي راح اغنية اليوم. شلون حميدو؟ اي والله عمي طه مثل ما دا اقول لك، خلي رجلك بمي بارد ولا تشيل هم. جبل صديقي واخويا، وانا قلت لك ما راح اعوفه، ويا. السلام عليكم، هذا محل طه؟ وعليكم السلام. اي حبيبي تفضل. صديقي عندك تبليغ بالمحكمة ولازم توقع عليه. استادي بس لا سواها عادل النذل. سواها يصير خير. هاك صديقي سهلة. ريحة شعواط مو؟ الشاحنة احترقت ما عاد. هاي ايش بيك استادي؟ شنو تشمرها علي؟ لك بابا كان سوت لنا قدر، لو محترقة بالليل واحنا معزلين. قوم شو جيب لنا شاحنة قوم. منين نجيب شاحنة؟ هو بس ياسين هنا، خلينا نروح اقطع بشاحنة. عمي طه راح اروح بشغلة وارجع. السلام عليكم ياسين، همزين ما صار عندنا قدر، اعطيني شاحنة بها خير. هلو عيني، هلو صديقهم، تعال جيت بوقتك، ما طول بروميت وصلت للعراق. بروميت؟ وشنو يا هاي؟ هسه انت ما تريد لك شغله بها ضمان سنتين وموجودة ب 155 دولة بالعالم. حلو، زين هذول شنو عندهم؟ كل شيء ببالك موجود، كيبلات، ساعات، سماعات، power bank، روس مال الشاحنة، وهاي الشاحنة اللي اقصد لك عليها اني. اقول لك ياسين شنو مواصفاتها؟ بيها هواي مواصفات، بس راح احكي لك الاهم شيء، ال GaNFast، شحن اسرع، حماية من الحرائق، وحجم اصغر. استاذي عنده من هاي بروميت مدري شو يسميها وبيها ضمان سنتين. جيبها، هاي قاري عنها اني، بيها خاصية ال GaNFast. بس استاذي مواصفاتها كلش قوية، حكالي هواي عنهن بس نسيتهن. اي بروميت يعني ماكو حرايق بعد اليوم. استاذي هاي بيها ضمان سنتين، هو من الضامن نفسه منه الباكر؟ حكيم هاي راح اخذها وياي البيت، مو مال اعوف لكم اياها هنا. بس فهمني شو تريد تسوي؟ بس بدي اطوب، شو عليك انت؟ هاي شنو شباب؟ خير؟ انتم مو تريدون فلوس العملية، ما عليكم خلوها يمي. جاهز؟ اي اقول لك حميدو ما افتهمت شو تريد تسوي؟ ابوي البارحة مو رفعنا فيديو، صار علينا اقبال مو طبيعي، وقالوا فتحوا بيت واحنا نساعدكم. انت مو تقول لا تجدون، شنو الفرق؟ هاي جدية. انت اسكت لا تدخل. شباب لا تنسون هذا اخوكم جبل بامس الحاجة لكم، والله احنا مدن جدي بس انتم تعرفون كل زين، اخوكم جبل يحتاج لعملية. السلام عليكم، تسحب ارباح تيك توك؟ اي حبيبي اسحب، شنو عندك؟ عندي 30 مليون، تسحب لي اياها؟ 30 مليون؟ منين جبتهم؟ وانت شو عليك؟ شنو تريد تشاركني؟ تسحب له لا؟ يلا تمام اسحب، طين جهازك. طلعت فلوس العملية. السلام عليكم شباب. وعليكم السلام. قول حبيبي ايش رايد؟ بس على كيفكم شوية، اقول لكم سؤال، شنو رايكم بالفيديو اللي نشر عليكم؟ ايه؟ انت ايش دخلك بالموضوع؟ اذا انا ايش دخلني بالموضوع؟ العاد من اللي يتدخل؟ حبيبي هسه ما افتهمنا انت ايش رايد؟ هسه بس وقفوا شوية على كيفكم، ما تريد لكم لزمه عليهم؟ ما افتهمت. شلون يعني؟ وضح لي. حبيبي هذول حرامية مال دراجات، وعندي البوم عليهم كامل، مو فيديو وفيديوهين. من البداية يعني ليش تتعبني؟ هسه صفط الحكي. شو تقول؟ عادل قل لي سويته يا طه. موعده اليوم يخلص وادري بيه ما راح يجي، لذلك كان اليوم طلعت من الصبح سويت عليه دعوه، وباكر تاخذون بيه الاجراءات. عدل ترى طه خوش طه، على كيفك ويا غير افترت بيه الدنيا. هسه ما افتهمنا، ذاك اليوم تقول لي اشترى بفلوسك المحل، هسه تقول لي خوش طه، ويا من انت؟ انت ما سمعت بظرف ابنه خطيه؟ على كيفك وياه، الله الله بيه. انت اطلع من الموضوع، انا من فلوسي ما بايقين، خليني ذب جوا وفلوسي تجي. شباب فهموني، افترت علينا ندبر فلوس العملية، استاذ ينام بالسجن. سهلة سهلة، المهم انجمعت فلوس العملية وموضوع عمو طه مقدور عليه، هسه نروح ونحكي وياه، بس قول لي منو راح يتبرع؟ امشي جبل. السلام عليكم. السلام عليكم، شلونك عادل؟ هلا عيني هلا، قول لك قول ايش تريدون؟ عفوا بالعلامة. عادل، عمي طه من ناخذ الفلوس منك، شو اتفق وياك؟ المحل والفلوس ورا 6 اشهر، بس انا غيرت رايي. حلو، يعني عمي طه ما خلف وياك. بس اقول لك شغله، سويها لله، ترى جبل وضعيته مو تمام. يلا عيني يلا يلا طلعوا برا اثنيناتكم، يلا. عادل، تراني حميدو، ومو انا اللي انطيد من المحل، انا اللي ركبت العالم وراي. شوف خل اقول لك، اذا ما دق بيك دقه ناقصه اخليك اسبوع كامل عايش على الشوربه. امشي جبل.